ده مارشميلو. مارشميلو بني. مارشميلو جميل. اسلمونا والله. ايه ده؟ ده خير جايب لنا بونبوني؟ ايه ده؟ نوري يا اطفال. خلاص بقى مش مهم انا. افتح لهم عشان ياكلوها. مش هفتح لهم دي عشان يتعبوا فيها. بونبوني. ثانك يو. الله بنبني. لا انا مش هاخده، انا هديه لاختي الصغيره. شكرا يا دي الخير. ايه ده مصاصة؟ هسيبها اللي وراي. ايه ده مصاصة؟ هسيبها اللي وراي. ايه ده الله مصاصة؟ مش حد وراي، بس ممكن حد يجي صغير هسيبها لك.